الاسم ديالي زكريا، العمر 21 سنة، من مدينة بني ملال. حاليا طالب في المدرسة الوطنية للتجارة والتسيير في مدينة سطات، لانستيتيو دو سطات. جو سوي ان هيبنوتيزور بروفيسيونيل دو سبيكتاكل، كنديرو لي سبيكتاكل ديال ليبنون دو ديفيرتيسمون دو فاسيناسيون. دونك هادشي اللي ولينا كنديرو حاليا في المغرب. المجال ديال التنويم المغناطيسي بديتو هادي تقريبا واحد 7 سنين. دونك بديتو وانا صغير، تعرفت عليه وانا صغير. شفت واحد لا فيديو سور يوتيوب داكور ديال واحد ليبنوتيزور كي فرونسي. شفت ديك لا فيديو عجبني، وكما كنقولوا واحد باقي صغير. دونك شفت ان واحد لو دومين اللي غريب وسيتو عمري سمعت به وعمري شفتو. فراودني الشك وبقيت كنقلب عليه، وشويه بشويه حتى بديت كنافونسي الحمد لله. شريت كتوبه اونلاين، شريت دي ليفر سور انترنيت، دخلت دي جروب واتساب، دي جروب فيسبوك. اي من مور 4 سنين كان عندي شويه د لا شونس وتلاقيت بهذاك ليبنوتيزور اللي شفت لا فيديو ديالو المره الاولى. كان جا المغرب وكان عندي شويه د لا شونس وتلاقيت به، وكان شرحت لي ليسوار كيفاش كانت وعجبو الحال بزاف، وعطاني دي غون سوكري باش لونساني اللي كانوا دوك لي سوكري ياخذوا لي بزاف ديال الوقت باش نوصل لان سيغتان نيفو. اي جوست ديرنييرمون تلاقيت ثاني ان غران هيبنوتيزور اللي كي تري كوني اون فرانس. جا ديرنييرمون المغرب، حتى هو استقبلني بحراره. كنت تفرجت في ان سبيكتاكل ديالو واستقبلني بحراره، وعطاني حتى هو كيلكو تروك كيلكو سوكري باسكو شاكان سي تكنيك و سي سوكري. دونك عطاني كيلكو سوكري اللي طبقتهم من بعد وعاونوني بزاف. دونك هادشي اللي جعلني انا نكون اني بروتيزور بروفيسيونيل اليوم. التنويم المغناطيسي كنقدر نعرفوه بواحد ليطا موديفي دو كونسيونس داكور، اللي كيكون فيه الانسان من مرحله تحول من مرحله الوعي الى مرحله اللاوعي. مرحله الوعي اللي حنا فيها دابا، كندوزو لمرحله اللاوعي باللي تكنيك ديالنا. دونك فاش كندوزو في هاد المرحله ديال اللاوعي، فاش كنقولوا كينعس، راه فريمون ماشي كينعس، غير كنشبو ديك الحاله ديال النعاس، بويس كيكون الانسان ساد عينيه، طايح الله، لي ميسكل ديالو كاملين مرخيين، ما قادرش يتحرك، كيعيش فواحد لا ريلاكساسيون فواحد العالم اخر داكور. ملي كنقول عالم اخر كيبقى كيسمع كلشي، كيحس بكلشي. مي كما قلت لك كندوزو لا فاز ديال لو سوب كونسون ديالو او العقل الباطن. فاش كنوصلوا لهاد المرحله كنقدروا نعطيو بزاف ديال لي سوجيستيون، نعيشوا معاه بزاف ديال لي زيكسبيريونس اللي كنبينوا من خلالهم كونكور لو سوب كونسون كي تري بويسون من لو كونسون ديالنا. من بين التعليقات اللي والملاحظات اللي الاسئله اللي كيجوني بزاف، دونك خاصك تعرف. نعطيك ان بيتي اكزومبل باش نفهمك هاد القضيه هادي. دونك الا سولتك غير قلت لك واش الا نعسي الناس نورمال اللي كنعسوا في الليل، ما درتي لا غيفي، ما سولتي حتى حد يفيقك قلت ليه، واش غادي تبقى ناعس واحد السيمانه ولا امبوسيبل. دونك العقل ديالك اون فوا كيرتاح وكياخذ ديك الراحه اللي هو محتاج، دونك فكيفيق بوحدو. دونك لا ميم شوز بالنسبه لليبنوز. نفترضوا انني مثلا يبنوتيزيت اون بيرسون وخليتها في ديك ليطا ومشيت مثلا، فغدوز واحد المده، ديك المده كتختلف من انسان لاخر. دونك كل واحد شحال خاصو ديال المده باش يرتاح، كل واحد المشاكل اللي عنده، لو ستريس اللي عنده. دونك فاش كتكفيك ديك المده فكيفيق الانسان وكيرجع ليطا نورمال ديالو. لا باز راه كتكون عند كلشي. دونك خاصك تفهم شنو هو ليبنوز، تعرف ليطا اللي خاصك توصل ليه الانسان، شنو خاصك تقلب ليه، فين خاصك توصل. دونك هادشي كامل خاص اي هيبنوتيزور خاصو يكون عارف. مي لي تكنيك كل انسان كتلقى عنده لي تكنيك ديالو. فمثلا الا اخذنا المثال ديال الغناء ولا ديال الموسيقى، شي حد كيضرب مثلا لا غيتار ولا البيانو، فكتلقى راه كيضربوا نفس الموسيقى، ولكن كل واحد كيضربها بسا بروبر مانيير داكور. دونك فكل واحد تي ديفلوبي لي تكنيك ديالو مع الوقت سولون لو كاركتير ديالو مع لو كاريزم ديالو. دونك كل واحد ادوبتي لي تكنيك اللي كيكونوا مناسبين ليه ومناسبين الناس ليه. فكتبقى تجرب لي تكنيك اللي هما، ومن بعد كتكتشف شنو هما لي تكنيك اللي هما بلوز افيكاس ولي تكنيك اللي. وخاصك تعرف ان كل انسان كتستعمل معاه واحد لي تكنيك كي تري بريسي داكور. دونك لي تكنيك كتستعمل مثلا مع هاد لا بيرسون، فما يمكنش تستعملهم فورسيمون مع لوتر بيرسون داكور. دونك هادشي اللي علاش خاصك تكون بروفيسيونيل باش دير هاد لو جونغ ديال ليبنوز مثلا في دي سبيكتاكل كبار قدام بزاف ديال الناس. دونك عندك ان سبيكتاكل اللي خاصك تاسيوري. دونك ما خاصش تكون عندك ديك لا مارج ديال ليغور. نشرح لك شويه لو ديغولمون ديال لي سبيكتاكل كيفاش كيكون. فليبنوز قبل هادشي خاص تعرف ان ليبنوز في شقين. فكاين ليبنوز سبيكتاكل اللي كنديرو في واحد لو كوتي ديال ديفيرتيسمون، كيجيو الناس كيحضروا لو شو، كيجربوا كيستافدوا، كيشوفوا بزاف ديال الحوايج. وكاين لو كوتي الاخر اللي هو العلاج بالتنويم المغناطيسي او ليبنوثيرابي داكور. دونك في هاد لي تكنيك كيختلفوا من هذا لهذا داكور. باغ اكزومبل ليبنوثيرابي، فالطبيب كيحتاج مثلا دي سيونس بزاف، كيستعمل دي تكنيك، كيكون عنده بزاف ديال الوقت داكور. دونك كيخدم اليز كيخدم. مي ليبنوز دو سبيكتاكل فكيختلف بزاف على الليبنوثيرابي. فانت كيكون عندك سبيكتاكل ديال مثلا ساعه ونص ولا ساعتين، دونك ما عندكش الوقت بزاف، عندك بوبليك كبير بزاف. دونك خاصك تختار الناس اللي هما تري ريسيبتيف للومانيتيزم ديالك. فكل واحد عنده لومانيتيزم الناس اللي ما يفهموش هو واحد الطاقه اللي كتكون في لوكور ديالنا، ما كنقدرش نشوفها ولكن كنقدروا نحسوا بها. باغ اكزومبل نعطيك اكزومبل، مثلا ملي كتكون كتهضر مع اون بيرسون وكتقيسها وكيضرب الضوء،
فهادي كنا كطرا لينا ولا كتقيس التلفازه ولا كنسميوه واحد لو شو مانيتيك داكور. دونك هذاك هو لو مانيتيزم، فشاكان سون بروبر مانيتيزم. دونك كتشوف الناس اللي هما ريسيبتيف لو مانيتيزم ديالك والانرجي واللي كتربط معاهم واحد لا كونيكسيون كما كنقولوا دغيا، فهادوك هما الناس اللي كتطلعهم لا سين وكنديروا معاهم لو سبيكتاكل. المغرب بدا كيبان فيه شويه لو دومين ديال ليبنوز او التنمغناطيسي، مي مالوغوزمون باقي ما عندناش دي غون زيبنوتيزور او دي زيبنوتيزور بروفيسيونيل اللي كيديروا هذا لو دومين. فملي كنقول دي زيبنوتيزور بروفيسيونيل فما كنهضرش على الناس اللي كيديروا ديك ليبنوز ديال الزنقه ولا ديال صحابهم ولا فهذاك كيحتاج دي تكنيك اللي هما صغار اي واحد يقدر يديرهم. مي كنهضر على لي شو ديال ليبنوز ولا لي سبيكتاكل ديال ليبنوز، فمالوغوزمون باقي ما عندناش في المغرب. فالناس ولاو كيكتشفوا هذا الشيء، الناس كيعجبهم كيدخلوا من الشك كيقولوا بوتيتر داكشي تمثيل، بوتيتر داكشي فيه جن فيه سحر فيه كذا. دونك حنا كنديروا كاع لي زيفور ديالنا الحمد لله باش كناسيرو دي سبيكتاكل في المدن المختلفه باش الناس يجيو يجربوا ويكتشفوا هذا لو دومين هذا. سد عينيك، تنفس مزيان، attention avec le 1 le 2 et le 3. ناس profondément, très profondément, كتزيد تدخل في هذه الحاله de plus en plus et de mieux en mieux, le corps ديالك relâché, détendu et relaxé. Très bien. Donc كتسمعي الصوت ديالي مي امبوسيبل انك تحركي او كون دو 3. دونك غتحلي معايا ليماجيناسيون ديالك وتخيلي معايا انني غندير واحد لاكول انفيزيبل ما بين هاد اليد هادي وما بين ركبتك. تري بيان، نطلب منك تحطي يديك هنا، تخيلي واحد لاكول اللي كاينه انفيزيبل ما بين يديك وركبتك. غادي يكون بالنسبه لك امبوسيبل انك تحيد يديك على ركبتك او كون دو 3. اتونسيون افيك لو 1 يديك كتزيد تنشف دو بلوز اون بلوس، افيك لو 2 يديك كتلصق على ركبتك، افيك لو 3 امبوسيبل انك تحيد على ركبتك. اتونسيون كنطلب منك تحل عينيك، حل عينيك، حل عينيك، هز راسك، تقدر تهز راسك. السلام عليكم. عليكم السلام. شو اسمية؟ سارة. تري بيان. واش كتحسي مزيان؟ مزيان الحمد لله. تري بيان. كتقدري تحيدي هاد اليد هادي؟ امبوسيبل. كتقدري تحيديها؟ لا. تري بيان. باش كتحسي قولي لنا؟ حس عادي ولكن يدي باش نحركها لا. فوالا اليد الاخرى كتقدري تحيديها؟ فوالا مي هادي؟ لا. امبوسيبل. تري بيان. اتونسيون اون فوا الانسان كيرجع كيولي في هاد ليطا فكيسهل عندنا اننا نبروغراميو بلو رابيد كان اورديناتور. دونك الا طلبت منا مره اخرى هاد اليد تحطها حتى هي هنا. اتونسيون شوف فيها مزيان، شوف يديك مزيان. 1 2 3 يديك كتلصق هنا حتى هي امبوسيبل انك تحيديها. حاولي تحيدي هاد اليد حتى هي. لا. فوالا كتقدري تهضري معنا. دونك كما كتشوفوا معنا هنا ساره واعيه كتحس بكل شيء، كتهضر معنا، كتقول لنا سميتها، مي لا سوجيسيون كتلصق في لو سوب كونسون ديالها اللي كيصعب عليها انها تحيد يديها. دونك سميتك كما قلت لك سارة. تري بيان. كتقدري تحيدي يديك؟ لا. تري بيان. دير ان ايفور، ان ايفور. ما حدي كندير لي فوق والايد كتزيد تلصق. فوالا تري بيان. دونك يديك كيرجع نورمال او كونت 3 1 2 3 كلشي كيرجع نورمال، كلشي كيرجع نورمال. تري بيان. دونك باش كنتي كتحسي؟ كنحس عادي الجسم ديالي مرخي ولكن يدي اللي لاصقه كنحاول اني نحيد يده ولكن كنحس بحال شي حاجه كاينه بين ايديا والركبه ديالي. فوالا دونك هنا كنستنتجوا ان الحاله ديال ليبنوز اللي كيدخل فيها الانسان فكيبقى الانسان واعي كيحس بكل شيء كيسمع كل شيء كما شفتوها معنا كناط كتهضر معنا كتقول لنا سميتها. مي كما كنقولوا لا سوجيسيون كتلصق في لو سوب كونسون ديال العقل الباطن وهذه حاجه ما كنقدرش نديروها في ليطا نورمال. دونك في ليطا نورمال كتقدر تقول الانسان حتى ديك انا وحيدها فكيقدر يحيدها فاسيلمون. دونك الانسان فاش كيدخل في ليطا هيبنوتيك اي سوجيسيون كنقدروا نعطيوها ليه بين قوسين دون لي ليميت ديالو فكي كتلصق فيه وامبوسيبل انه يديرها في ليطا هيبنوتيك. داكور. دونك تبغي نجربوا شي حاجه اخرى؟ سد عينيك. فوالا سد عينيك مره اخرى. تري بيان. جمع يديك مع بعضياتهم هكا. تري بيان. دونك كطلب منك 1 2 3 ناس بروفونديمون تري بروفونديمون كتزيد تدخلي في هذه الحاله دو بلوز اون بلوس اي دو ميوز اون ميو. وهاد اليد كتبقى في هاد لا بوزيسيون. تري بيان. دونك كتقصحي معايا يديك مزيان، قصحي يديك مزيان. تري بيان. بحال شي بره ديال الحديد. تري بيان. ايماجيني معايا ان يديك بحال شي بره ديال الحديد. امبوسيبل ان شي حاجه تهرسها او كون دو 3. اتونسيون افيك لو 1 يديك بحال شي بره ديال الحديد قاصحه سوليد امبوسيبل ان شي حاجه تهرسها. افيك لو 2 يديك تزيد تقصح دو بلوز اون بلوس دو ميوز اون ميو. افيك لو 3 يديك في هاد لا بوزيسيون امبوسيبل انك تنيها. حل عينيك، حل عينيك. تري بيان. كتهزي راسك. تري بيان. شو سميه؟ ساره. تري بيان. شحال العمر ديالك؟ 23. تري بيان. دونك تقدري تني يديك عافاك. ديري ان ايفور، ان ايفور. دونك الا لاحظتوا معنا شوفوا يديك كيفاش كترعد. دونك راه هادشي كاين انك دير ان ايفور باش تني يديها مي ما قادراش. كيما قلت لكم فالانسان كيولي بحال الاورديناتور. حاولي تعاوني بهاد اليد هذه حتى هي باش تنيها. شديها مزيان، شدي مزيان. شوف يديك حتى هي هنا. شوف فيها تكونسونطري على هاد اليد حتى هي غتلصق كونت 3 1 2 3
امبوسيبل انك تحيدها. دونك كما كتشوفوا معني يديها فكترعد، دونك هادشي سينيفي كو كدير ان ايفور، فالعقل ديالك كيدير ان ايفور باش تخرج باش تحيد يديها، مي امبوسيبل. حاولي تحيد يديك امبوسيبل. دونك كلشي كيرجع نورمال او كون دو 3 1 2 3 كلشي كيرجع نورمال، كلشي كيرجع نورمال. كتقدر تني يديك عادي فاسيلمون كترجع عادي تري بيان. دونك ندير واحد الاكسبيريونس باش نقدروا نبينوها، نقدروا نوقفوا. سبق لي هضرت على سكون ابيل لو مانيتيزم. فالمانيتيزم كما سبق لي وشرحت، فما كنقدروش نشوفوه ولكن كنقدروا نبينوه من خلال واحد الاكسبيريونس اللي غنديرو دابا مع ساره. دونك ساره جمعي رجليك مع بعضياتهم تري بيان، دوري شوفي لهاد تري بيان، سدي عينيك تنفس مزيان تري بيان، تكونسونطري ليا مع يدي تري بيان، يتنفسي مزيان. كتحسي بواحد لينيرجي كدور في لوكور ديالك كتلصق ما بين يديا تي لاصقه على ظهرك. اون فوا غادي نحيد يديا تحسي بلوكور ديالك كيتجبد عندي كامل، وواحد الطاقه كتجبدو عندي. اتونسيون فيك لو 1 لو 2 اي لو 3 كتبدي تجبدي عندي دو بلوز اون بلوس تري بيان. كما كتشوفوا كتبدا تفقد ليكيليبر ديالها. ما تخافيش انا باش نشدك تري بيان. نعاودو مره اخرى جو كول ما مان اون اوتر فوا داكور. اي كنبدا كنجر دو بلوز اون بلوس تري بيان. دونك كتشوفوا ان لومانيسم كما شرحت لكم انه ما كنشوفوش، دونك كنقدروا نبينوه بهذه الطريقه هذه. دونك كتلبس من الدوري عندي مره اخرى كنت موراك ما تخافيش. دونك تري بيان. هذه الطريقه باش كنقدروا نبينوا الناس هذا لومانيسم هذا. دونك فدرت معها لا بيتيت اكسبيريونس جوست باش نبينوا الناس هذا لومانيسم اللي شرحت الناس قبيله. دونك كنشكرك ساره على الانيشياتيف ديالك والله يبارك فيك. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في العشرين فبراير وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.